صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله عدد ما في السماء، سبحان الله عدد ما في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك، سبحان الله عدد ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك، والحمد لله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. رب اجعل أيامنا كلها سعادة، رب بدد الأحزان وأبرئ الأسقام وأبسط
السلام في نفسي. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلمني في مالي ونفسي وذريتي وأهلي وعشيرتي. اللهم لا تروعني في الدنيا ولا تفزعني في الآخرة، ولا تجعلني من المفزوعين من نفخة الصور. اللهم أمني في الحياة والممات ويوم العرض عليك. اللهم هب لنا لسانا عطرا بذكرك، وارزقنا يا ربنا قلبا آمنا بذكرك، مستنيرا بنور هديك يا رب العالمين. اللهم استرنا برحمتك وسترك تحت الأرض كما سترتنا فوق ترابها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان في الحياة وبعد الممات، وأمنا يا ربنا من طمات القبر. اللهم آمن روعاتنا يوم الحشر ويوم العرض عليك يا الله يا الله يا الله. آمين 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 يا الله. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك